لو انت موظفة ووقتك كله مشغول، تعالي اسمعي حكاية البنوتة سيلين اللي عندها 5 سنين، ضحية الشغالة اللي مربياها وكانت بتحبها وعاشت معاها 3 سنين. الحكاية بدأت لما الأم والأب نزلوا راحوا الشغل وسابوا بنتهم سيلين مع الشغالة، وده العادي بتاعهم. الأم اسمها سحر والأب ياسر، والشغالة أثيوبية الجنسية واسمها بوزاي. في ساعة الضهرية اتصلت بوزاي بسحر وقالت لها إن سيلين بنتها تعبانة قوي وعرقانة من كل مكان. طلبت سحر من بوزاي إنها تشيل سيلين وتنزل بيها بسرعة، وهي هتقابلها بالعربية عشان يروحوا المستشفى. بسرعة راحت سحر للبيت عشان تلحق سيلين، وهي في الطريق اتصلت بياسر زوجها وطلبت منه يجي بسرعة للمستشفى. بعد دقايق بسيطة وصلت سحر للبيت وأخدت سيلين وبوزاي للمستشفى، وهناك الدكاترة بذلوا كل جهودهم عشان يقدروا ينقذوا سيلين. ولاحظ الدكاترة إن نسبة الأكسجين في الدم انخفضت بشكل غير طبيعي، والقلب توقف تماما عن النبض. بعد حوالي ساعة تم الإعلان عن وفاة سيلين، وكانت كل الأدلة للوفاة غامضة، فاضطر الدكتور إنه يبلغ الشرطة. في البداية الأب قال إن هو شاكك في التطعيم إنه السبب في اللي حصل لها، لأنها لسه متطعمة من يوم واحد ومتطعمة عند دكتور، وممكن التطعيم يكون هو منتهي الصلاحية وسبب لها الأزمة دي. استبعد الأطباء الاحتمال ده تماما، وقالوا إن أعراض فساد التطعيم مش هي نفس الأعراض اللي ظهرت على سيلين، لأن كان حوالين الفم لون أزرق بالإضافة إلى نزول سوائل بيضاء من الفم وانخفاض كبير في نسبة الأكسجين في الدم. كل الأعراض دي بتأكد إن حصل للبنت حالة اختناق، ولكن تم بطريقة احترافية عشان ما يبقاش باين وواضح من الوهلة الأولى. وبالرغم من إن المحقق حصل على عينة من التطعيم وقام بفحصها، وأكدت الفحوصات إن التطعيم سليم وخالي تماما من أي شكوك، وكل الاتهامات والشكوك اتوجهت لشخص آخر كان مع سيلين. الشكوك بتأكد إن بوزاي هي القاتلة، لأنها هي اللي كانت في الوقت ده قاعدة مع سيلين في البيت، لكن الأم والأب نفوا تماما لأنها موثوق فيها بشكل كبير. بوزاي عايشة معاهم بقالها 3 سنين، وعمر ما صدر منها أي تصرف مش كويس. دايما أخلاقها كويسة وسلوكها حسن، وكمان هي جزء من الأسرة. وده خلى الاحتمال ضعيف جدا، لأن علاقة بوزاي وسليم ما كانتش علاقة عادية، دي كانت علاقة أم لبنتها وبينهم حب كبير. وكمان ضيف على كده إن الزوجين كانوا شديدين الكرم جدا مع بوزاي، وكل اللي هي عايزاه كان أوامر، لأنهم كانوا مرتاحين جدا من الناحية المادية. لحسن الحظ الأب كان حاطط كاميرات مراقبة في كل مكان، وقام بتفريغها على أمل إنه يوصل للحقيقة. لاحظ الأب تصرفات غريبة من بنته ومن الخادمة، واللي حصل كالتالي: في البداية نزلت سيلين من سريرها وراحت إلى غرفة بوزاي، وبعد لحظات بسيطة رجعت لغرفتها وهي بتجري بسرعة. كان من الواضح إن سيلين خايفة من حاجة وراحت لغرفتها علشان تستخبى، بس إيه هو اللي كان مخوفها قوي كده وعايزة تتحامى منه؟ في ثواني بسيطة ظهرت الكاميرا الموجودة في المطبخ إن بوزاي بتحضر حاجة في المطبخ، وفجأة النور اتقطع. الكاميرا ظهرت إن بوزاي هي اللي فصلت الكهرباء بنفسها لمدة 20 دقيقة. ولما سألها الأب انتي ليه فصلتي الكهرباء، قالت له أنا عملت كده عشان كنت بستبدل إحدى المصابيح الكهربائية، وشرحت له إن قبل كده الكهرباء مسكت فيها وهي بتبدل مصباح كهربائي، فبقت تخاف وقررت تفصل الكهرباء قبل ما تبدل المصباح عشان تأمن نفسها. رجع الأب تاني لتسلسل الأحداث في الكاميرا وشاف بوزاي متجهة لغرفة سيلين بعد عودة الكهرباء. في اللحظة دي كانت البنوتة نايمة في سريرها ومتغطية، مع إنها كانت بتجري قبل ما الكهرباء تفصل. الكاميرا بينت إن بوزاي دخلت إيديها من تحت الغطا بتفحص سيلين، كأنها بتتأكد هي لسه عايشة ولا لأ. بعد كده اتصلت بوزاي بالأم وبلغتها إن سيلين مريضة، بحسب أقوال الأم إن بوزاي كانت منهارة قوي على سيلين، ولكن الكاميرا بينت عكس ده تماما، إن بوزاي كانت هادية جدا وكانت بتتصرف بهدوء شديد. بعد ما قفلت المكالمة مع الأم، وقامت بلف الغطا على سيلين وشالتها على كتفها عشان تنزل بيها من البيت، وعملت كل ده بهدوء شديد وبدون أي توتر.
قام الأب بإبلاغ الشرطة وأعطاهم سجلات الكاميرا، وجاء المحققون للمنزل وواجهوا الخادمة بوزاي. في البداية اعترفت بوزاي إنها فعلا عملت كده ووضعت وسادة على فم سيلين وجلست عليها، ولكن بسرعة غيرت بوزاي أقوالها وقالت إن الأب متجوز من امرأة أخرى، وإن الزوجة التانية هي اللي عملت في سيلين كده، لأن سيلين عرفت إن باباها متجوز على مامتها، والزوجة التانية خافت إن سيلين تقول لمامتها. لم تكن هناك أي أدلة على هذه الرواية، وبسرعة غيرت بوزاي أقوالها للمرة الثالثة وحكت القصة غريبة جدا. قالت المرة دي إن ياسر الأب هو السبب في كل اللي حصل، لأنه كان بيعتدي عليها يوميا، وما كانتش عندها المقدرة إنها ترفض عشان ما يطردهاش أو يقطع رزقها من المكان. وفي اليوم ده شافتهم سيلين مع بعض في الوضع ده. وبتقول بوزاي إنها بتعاني من حالة عصبية بسبب تعرضها للاعتداء وهي في أثيوبيا، ومش بتكون في وعيها، عشان كده في اليوم ده حصلت لها الحالة دي أثناء الاعتداء ياسر عليها. وزادت الحالة دي لما شافتهم سيلين، وده اللي خلاني أعمل كده في سيلين، لأني كنت تحت تأثير الحالة دي، وخصوصا إني خفت سيلين تروح تقول لمامتها، ولو عرفت باللي حصل هتقوم بطردي ويمكن تقوم بترحيلي. بعد تحقيقات مطولة تم التأكد إن جميع أقوال بوزاي ليس لها أساس من الصحة، ولا توجد إلا حقيقة واحدة. الحقيقة إنها بالفعل تعرضت للاعتداء في أثيوبيا، وقصتها مع ياسر ما هي إلا اتهام للفرار بفعلتها. ومن خلال البحث تم اكتشاف الحقيقة كاملة، وكانت المفاجأة في خلال ال3 سنين كانت بوزاي بتسرق مجوهرات وأشياء ثمينة وبتخفيها في غرفتها. ورأتها سيلين وهي بتعمل كده، فخافت إن يفتضح أمرها وتخبر أسرتها ويتم طردها وسجنها أو ترحيلها من البلد. وبالرغم الحب الكبير اللي كانت بتحبه بوزاي لسيلين وعلاقتها الطيبة بيها، إلا إنها قتلتها بقلب جامد. تم محاكمة بوزاي وحصلت على 20 عام فقط من السجن. هل في اعتقادك الحكم ده مناسب للي عملته بوزاي؟ الأحداث دي كلها حصلت في لبنان عام 2014. كلمة أخيرة أحب أقولها لكل أم ولكل أب: الأمهات اللي اعتمادهم الكامل على الخادمات يجب أن يأخذن حذرهن، خاصة لو كان الولاد لسه صغيرين ومش بيتكلموا. مهما كانت العاملة ليها أخلاق طيبة من وجهة نظركم، يجب ألا تثقوا فيها ثقة مطلقة مثل هذه الأسرة، لأن ما عانت منه هذه الفتاة بيوضح إن هي ليست متزنة نفسيا بسبب اللي حصل ليها. أولادنا أغلى شيء عندنا، وفي العمر ده يجب أن يكونوا تحت أعيننا طوال الوقت، لأنهم لا يستطيعون حماية أنفسهم. اكتبولي في التعليقات لو كنت القاضي كنت حكمت على بوزاي بكام سنة. كانت معكم المحققة نوسة. لا تنسوا اللايك والاشتراك.